بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم أصدقائي. فيديو سهل ولذيذ في الأورجانيك كيمستري. لو عندي مركب زي كده طبعا على الميتا فيه هيدروكسي هيدروكسيل جروب يعني، وهو فينول في الأصل. طيب طبعا أول ما نشوف concentrated sulfuric acid أو حمض الكبريتيك المركز، فإحنا عارفين إن هيدخل SO3H. تمام. طب SO3H يا ترى هتدخل في أنهي موقع، هنا ولا هنا ولا هنا؟ لازم نعرف ال OH بتوجه التفاعل ايه. لازم نعرف النقطة دي، طبعا شرحتها كتير. قلت لكم ال OH بتوجه التفاعل ناحية الأورثو والبارا. لازم تسمعوا الفيديوهات اللي فيها أورثو وبارا، شرح الأورثو. ال OH المكان ده اسمه أورثو، يعني هي واحد هنا اتنين، الاتنين بتاعها أورثو، يعني ده الأورثو بتاعها وده أورثو كمان. تمام. طب الميتا، لو عدينا واحد اتنين تلاتة يبقى ده اسمه الميتا. البارا اللي هو واحد اتنين تلاتة أربعة. فتعالوا نبص نفكر مع بعض كده. هنا لو نلاحظ ان عندي المكان اللي هي هتوجهه أورثو، يبقى هي المفروض ندخل SO3. أول حاجة لازم نعرف السلفوريك أسيد هيدخل لي ايه. تاني خطوة هعرف هيدخل فين، أنهي مكان. فهنا الأورثو مكان ده صح، وممكن تدخل في المكان دوت، ينفع صح. وممكن وكمان اتفقنا دي بيدخل أورثو وبارا، يبقى لازم هنا بارا لو الموقع البارا ده. طيب تاني خطوة نفكر فيها، هل الأورثو ده أحسن ولا الأورثو ده أحسن؟ لو نلاحظ الأورثو هنا ما هيكون ال SO3H هتكون يعني في مكان بين ال OH و OH مضغوط عليها، هيكون المكان ده فيه زحمة اسمها steric hindrance، فالمكان ده لا يفضل وجود ال SO3H، فهنختار الأورثو دي. يبقى هنرسم نفس المركب بس هنحط ال SO3، ناخد في الواسع كده نرسم حلقة البنزين والأو اتشات في نفس الأماكن بتاعتها زي ما هي، الأو اتش هنا والأو اتش التانية هنا. SO3H ما تدخلش هنا بل تدخل في الأورثو اللي هي هنا، زائد البارا منسيش، دي أهم نقطة. اوكي، يبقى دخلت أورثو وبارا، لكن ده طبعا السلفونيك أسيد، لكن ما تدخلش في الموقع اللي هو فيه زحمة هنا. طيب ممتاز. طيب بعد كده لو مثلا في سؤال بيقول لي كملي التفاعل، لو حط لي على السهم اصلا concentrated دي اختصارها. اوكي، cons يعني اختصار كلمة مركز، concentrated nitric acid مع concentrated sulfuric acid H2SO4. هيحصل ايه؟ احنا اول حاجه لازم نفكر، هو النيتريك اسيد والسلفوريك مع بعض بيدخلوا لي ايه؟ بيدخلوا لي NO2 النيترو جروب. تاني حاجه فكرت كده، تاني حاجه افكر فين المكان اللي هيدخل فيها. ال OH بتواجه تفاعل أورثو وبارا، اتفقنا هو ده الأورثو بتاعها. البارا هنا مقفول، مش هتقدر النيترو تدخل فيه. دي اول حاجه، ال OH بتدخلي أورثو وبارا. لازم افكر كمان السلفوريك اسيد او السلفونيك بتوجه التفاعل فين؟ ناحية الميتا. طب الميتا بتاعها فين؟ هنا. لو دي مثلا دي واحد، اوكي، هنا اتنين، هنا تلاتة. طب مش هينفع، دي التلاتة مقفول. طب الميتا ازاي؟ نعد مرة كمان، واحد اتنين تلاتة، يبقى ده الميتا بتاعها برضو. يبقى هو ده الميتا بتاعها، وفي نفس الوقت هو الأورثو بتاع ال OH، يبقى المكان ده مناسب ومضطرين نحط فيه، ما عنديش مكان تاني. ممكن تقولوا برضو فيه زحمة بس ما فيش اي حل اخر، فالعلماء اكتشفوا ان هو بتضطر تدخل النيترو هنا، لان ده هيكون الاورثو بتاع ال OH وده حلو جدا، وهيكون الميتا بتاع السلفونيك وده حلو جدا، فهو هتضطر انها تدخل في المكان ده. يلا بينا نرسمها مع بعض. نرسم كل الحاجات في نفس اماكنها، OH هنا وال OH التانية هنا، السلفونيك SO3H هنا وال SO3H هنا، فاضل مين؟ النيترو هنا NO2. ممتاز. هل خلصت كده؟ انا ممكن اخلص، بس لو هو مش طالب المركب بالشكل الاتي، لو هو طالب بس النيترو، عايزين نتخلص من المجموعة دي والمجموعة ديت بكل سهولة عن طريق التسخين، هيت، في وجود مية وهيدرانيوم اين او يعني وسط حمضي، هيتخلص من المجموعة دي والمجموعة دي ويديني المركب اللي في النهاية عبارة عن
نفسه بس فيها NO2 هنا، OH هنا، OH في مكانها هنا فقط بدون أي SO3H. أتمنى يكون الموضوع سهل، أتمنى يكون الفكرة وصلت معاكم. لا تنسوني من دعواتكم الجميلة، وطبعا لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك، وأتمنى لكم كل توفيق في أمان الله.